ويسعد مساءكم، يا رب تكونوا بألف صحة وخير. وحشتوني جدا. قبل بس ما نبتدي الفيديو بتاعنا النهاردة، حابة اقول لكم على حاجتين. اول حاجة ان احنا هنبتدي نعمل مسابقات على القناة هنا، ودي اول مسابقة هنبتديها كده بحاجة صغيرة، وان شاء الله كل مرة هنطور من المسابقات بتاعتنا. المسابقة المرة دي هتبقى من 3 مستويات. أول مستوى هياخد 30 دولار، تاني مستوى هتاخد 20 دولار، تالت مستوى هتختار حاجة من فيكتوريا سيكريت. كل اللي عليكي علشان تكسبي ان انتي هتعملي لايك للفيديو ده وللفيديوهات اللي قبل كده كمان تنزلي تشوفيها. وكمان ما تنسيش السبسكرايب وتثبتي وجودك معايا علشان اعرفك واشوفك بكومنت حلو وجميل كده زيك. ويلا بينا نبتدي الفيديو. ورجعت لكم تاني، وفيديو النهارده مهم جدا لكل البنويت والستات، مهم قوي قوي لكل الاعمار، وهو ازاي ريحتي تكون فواحه كده. يعني ازاي امشي في المكان واسيب ريحه ورايا، ازاي اللي يقرب مني من غير ما يلمسني او يقرب جامد، لمجرد بس ان هو يقرب مني كده يحس ان في ريحه كويسه. هنقول كل حاجة بالتفصيل، واوعدك ان انتي هتبقي فواحة بعد الفيديو ده، بس تعملي كل اللي هقولك عليه. اول حاجه يا ستي، ما ينفعش تبقي مش نظيفه سوري في نفسك وبعدين تفضلي تحطي في برفيوم او ميست هير او لوشن او ريفر انت عايزه تحطي ايه عشان ريحتك تبقى كويسه، وتبقي مستنيه ان ريحتك فعلا هتبقى كويسه. هتبقى كويسه ازاي ومفيش نظافه شخصيه؟ فلازم موضوع النظافه الشخصيه ده. نبتدي بقى من الشعر. شعرك اقل حاجه يتغسل فيها، لازم يتغسل مرتين في الاسبوع، وطبعا ما ينفعش تغسلي شعرك كل يوم برضو علشان ما يقعش. هو مرتين في الاسبوع حلوة قوي. بتهتمي طبعا بالحاجات اللي انتي بتحطيها في شعرك، يعني بتهتمي مثلا بالمشط بتاعك، ان المشط لازم يكون نظيف على طول. يعني كل ما تيجي تغسلي شعرك تغسلي برضو المشط بتاعك علشان يفضل نظيف. لو هتحطي من الميست هير في شعرك تحطي برضو في المشط بتاعك وتمشطي بيه برضو. دي بتبقى خطوات مهمة جدا وبتفرق قوي في ريحة الشعر. حاولي تخلي ان الريحه تبقى واحد. يعني لو انتي من الناس اللي بتحط كونديشنر في شعرها، بتحط بلسم في شعرها، فيبقى ريحه البلسم هي نفس الريحه بتاع الشامبو. اللي هو مش كل حاجه تبقى واخده كده اتجاه لوحديها، لا يعني يبقى كله في اتجاه واحد. حاولي تستخدمي اللي هي المجموعه الواحده، حتى لو انتي بتستخدمي زيوت او كريمات بعد كده برضو يا ريت يبقى شبه الريحة اللي انتي بتستخدميها بتاعة الشامبو او بتاعة البلسم علشان الريحة تبقى قوية. فانتي كده بتقوي من الريحة. طبعا اي حاجة بتستخدميها في شعرك لازم تكون نظيفة. بتستخدمي بنس، بتستخدمي سشوار، بتستخدمي توك، كل اللي تحطيه في شعرك لازم تبقي متأكدة ان هو نظيف. وبرضو لو هتحطي توك استك او اي حاجة رشي عليها من الميست هير بتاعك. ولو ما عندكيش ميست هير انا هقولك ازاي تعملي ميست هير، ممكن نبقى نعمله في فيديو كامل لوحدي. وعلى السريع كده انت ممكن تجيبي ازازه ميه معدنيه او ميه بتبقى نظيفه، يعني من الفلتر مثلا، بلاش تبقى معدنيه، وبتحطيها في بخاخه. بتحطي كميه كبيره، ممكن تحطي على فكره ميه ورد خلاص. وبتحطي 7 نقط من اي زيت عطري انت بتفضليه، 7 نقط. الحركة دي انت بتعمليها بكمية صغيرة، كمية محدودة، بلاش تعمليها بكمية كبيرة، لان الريحة لما بتقعد فترة طويلة كده، مش عارفة اسمها ايه، اللي هو ريحتها شوية بتغير، مش عارفة اسمها بتجزع ولا اسمها ايه، اللي هو ما ينفعش تعملي التركيبة دي فترة طويلة وتسيبيها كده، لا. اعمليها مثلا اسبوع باسبوع. انت كل اللي بتحتاجيه بخاخة، وبتحتاجي شوية مية، بتحطي شوية مية كده حلوين، بس المية طبعا تبقى نظيفة، يفضل ان هي تبقى مية معدنية او مية من الفلتر. والازازة طبعا البخاخة دي بتبقى بخاخة نظيفة. وبتحطي فيها زيت عطري وبترجيهم قوي، وبترجيهم على فكرة قبل كل استخدام لان المية والزيت بيفصلوا عن بعض. وتفضلي كده ايه ترشرشي بقى. وعلى فكرة الموضوع ده امن جدا، يعني تقدري تعملي الحركة دي لشعرك اللي هو الميست هير، ترشيه على شعرك 3 4 مرات في اليوم عادي، مفيش اي مشكلة ولا اي ضرر منه. كده احنا خدنا الشعر. طبعا الجسم كله لازم يبقى يعني فريش كده كل يوم. يعني لازم بتاخدي شاور كل يوم، لازم تاخدي شاور كل يوم حتى لو في الشتاء. يعني هي مرة واحدة بس في اليوم دي اقل حاجة. يعني المفروض الواحد في الصيف بياخد مرتين وثلاثة في الحر اللي الواحد بيشوفه ده. خلينا نكتفي بان انت بتاخدي مرة واحدة بس شاور في اليوم. كمان بتغسلي اسنانك
يعني موضوع الاسنان ده مهم جدا، ولازم يكون معاكي التنظيف برضو بتاع اسنانك اللي هو السائل الغسول. تغسلي اسنانك برضو اقل حاجة مرة في اليوم، ما ينفعش يبقى اقل من كده، يعني اقل من كده مفيش تاني. زي ما قلت لك بقى اللي هو النظافة الشخصية دي ليها وعليها. فاحنا خلصنا نقطة النظافة الشخصية. لا سوري، في حاجة أخيرة. موضوع النظافة الشخصية ده كمان مش بيبقى يعني على موضوع ان انت تاخدي شاور او ان انت مثلا تغسلي شعرك وبس كده، لا. في حاجة الأغلب من البنات الصغيرين مثلا أو اللي هم لسه أنسات ما اتجوزوش بينسوها، وهو الشعر في المناطق الحساسة. لو عندك شعر في مناطق حساسة بتسيبيه شوية ان هو يكبر او بتديله فرصة ان هو ينبت، سواء مثلا اندر ارم او بكيني، الموضوع ده بيبقى وحش جدا، واستحالة استحالة يبقى فيه ريحة نظافة والشعر موجود. فالشعر لازم يتشال. على فكرة سوري، الموضوع ملوش علاقة اطلاقا بان انتي مدام او مثلا مخطوبة او لسه انسة، دي نظافة شخصية. فلو مش هتعملي سويت او ليزر او بالشيفنج بتاعك، على الاقل خالص بتقصي الشعر علشان ما يبقاش طويل، لان اي شعر في الجسم بيعمل ريحة مش كويسة. كده بقى احنا خلصنا النقطة بتاعة النظافة الشخصية. نعمل ايه تاني بقى؟ اولا بنختار مجموعة وبنستخدمها زي ما قلت لكم كده. في الشعر برضو بنعمل نفس القصة في البرفيوم بتاعك. يعني انا بحب رير بيرلز جدا للاستخدام اليومي، بحبها بصراحة، بموت فيها. فجايبة البرفيوم بتاعها وجايبة اللوشن بتاعها. للأسف الشاور انا لسه رمياه امبارح والاوردر الجديد لسه ما وصلش. ده البودي لوشن، وبجيب الشاور منه، وبجيب المزيل كمان. كله رير بيرلز. ليه؟ لان انا كده بقوي الريحه بتاعتي، بخلي الريحه تبقى قويه وجميله. طبعا اللوشن دي حاجه مهمه جدا وحاجه اساسيه. يعني هي بتطري الجسم بجانب الريحه. الجسم بتاعك بيبقى طري قوي وبيبقى ناعم كمان، الريحه بتبقى حلوه وجميله، بيدي نعومه حلوه للبشره. طيب البرفيوم بتاعي بقى بحطه فين؟ طبعا ان انت تحطيه في اماكن النبض دي حاجة مهمة جدا وكله تمام، يعني الكلام ده صح. بس هقولك على الحاجات اللي انا بعملها وفعلا كل الناس بتقولي يعني ريحتك كويسة على طول، فانت بتستخدمي ايه؟ الناس بتبقى فاهمة ان الموضوع موضوع جودة برفيوم بس. طبعا جودة البرفيوم حاجة مهمة، لكن في حاجات تاني اهم انت بتعمليها بتساعد البرفيوم ان هو يفضل ثابت فيكي فترة طويلة. دي البتاعة بتاعت الودان. خلاص. بعمل بيها ايه بقى؟ بحط لوشن منه، يعني بحط حتة لوشن كده، حاجة بسيطة خالص عليها. اوبس، يعني نزل منها كتير، مش مشكلة خالص اهو. وبحطها كده ورا وداني. الحركة دي جميلة جميلة جدا فعلا، يعني انا بحبها قوي. هاخد حتة تاني وهعمل نفس الحركة من هنا، وكمان باخد على وداني نفسها، وداني نفسها للي يقرب منها. خلاص، يبقى انا كده حطيت ورا وداني الحته اللي ورا الودان، الخط اللي ورا الودان ده، وحطيت في الحته اللي هو مكان اللي هو ورا الحلق كده على طول حطيت اللوشن بتاعي. برضو ممكن احط البرفيوم كمان. الله بقى، لو انت تقدري تخلي معاكي حاجات من السيمبل الصغيره دي، سواء بقى لوشن او برفيوم او اي حاجه تخليها معاكي، تخليها معاكي في شنطتك او مثلا في جيبك الصغير كده، وانتي خارجه قبل ما تدخلي المكان بترشي رشه من هنا ورشه من هنا. ريحتك بتبقى جميله. طبعا لازم ترشي هنا، ان انتي ترشي على اماكن النبض، دي حاجه كويسه جدا. لو انتي خلاص بقى خلصتي كل حاجه وخارجه مش هتلمسي حاجه تاني، فحطي في ايدك نفسها، برضو بيفضل موجود. ولو انت يعني بتعملي كده علشان انت بالليل هتبقي يعني موجودة انت وجوزك، فانت بتقدري تعملي الحركات دي وتحطي البرفيوم بين الرجلين. تحطيه ورا الركبة كده، في الكسرة اللي عند الركبة من ورا وفي الركبة. اللوشن والله يعني بيعمل مفعول جامد جدا. اهم حاجة برضو في المناطق الحساسة وكده المزيل بتاعك، وتختاري نوع مزيل كويس علشان في انواع مزيلات بتغمق الاندر ارم جدا. من ناحية بقى المنطقة الحساسة، وده الموضوع اللي هو بيشغل الكل، فهو لازم تستخدمي غسول، وبرضو لازم تستخدمي غسول كويس وتستخدميه بالطريقة الصح. ماشي. طبعا الغسول بيبقى من بره بس، ما ينفعش يعني
تستخدميه لجوه وكده، بتستخدميه كل يوم. والله بقى لو عندك مثلا زيت من الغسول ده بترشيه، في حاجات كده بتبقى تبع الزيوت بتبقى مجموعة برضو من على امازون مثلا، ممكن ابقى اعمل لكم فيديو عن الموضوع ده واوريكم انا بستخدم ايه بالتفصيل، لان انا بصراحة نسيت اجيبهم، هم مش معايا دلوقتي موجودين في الحمام. بيبقى حاجة كده زي البرفيوم بترشيها برضو. بلاش يا ستي، الاسهل من ده كله مسك الطهارة، المخمرية، الحاجات دي كلها بتحطيها بعد ما بتاخدي شاور بتاعك، بتفضل الريحة حلوة قوي وموجودة لحد ما بتخلعي الاندر تاني يوم، بتبقى ريحة حلوة وجميلة. دايما بقى كل ما تعملي حاجة وانتي بره بعد ما تستخدمي السانيتايزر عشان هو كحول فبينشف معاكي الجلد، فروحي بقى رطبي الجلد بتاعك باللوشن. ودي الحاجات اللي انا بعملها، ده الروتين بتاعي اللي انا بعمله، دايما بتبقى ريحتي حلوة الحمد لله. قولوا لنا انتوا كمان بتعملوا ايه علشان ريحتكم تفضل حلوة. وكده خلاص الفيديو بتاعي خلص، اتمنى يا رب يكون عجبكم، استفدتوا، واشوفكم على خير يا رب يا رب في فيديو جديد. مع الف سلامة.